السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ اموراتكم؟ صحتكم؟ الحمد لله اني زينة، واعتذر لان ما طمنتكم لانه التليفون كان ما بي شحن. يلا. ما يصير ماما، ايش بيه؟ ما يصير، ما يصير ماما، ايش بيه؟ ما يصير. يلا سوي شك توم كروز وما طلع. بس خل اصير زينة، خل اصير زينة شوية، ها اوقف على حيلي واني اجاوب على الاسئلة كلها وتدللون. ما يصير ماما، ايش بيه؟ ما يصير، ما يصير ماما، ايش بيه؟ ما يصير. صباح الخير، شلونكم؟ اخباركم؟ اموراتكم؟ اني اسفة.